السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في هاد لا فيديو هادي اللي غادي تكون فيها لا سويت ديال لا فيديو اللي فاتت اولا التطبيق ديال هذاك الشيء اللي قلنا في لا فيديو اللي فاتت. دونك هنا اشنو جبت لكم دي موليكول اولا دي كومبوزي مونوفونكسيونيل. شنو كتعني مونوفونكسيونيل؟ يعني فيهم اون سول فونكسيون، غنلقاو فيهم فونكسيون وحده، سواء الديد سواء انيدريد سواء هالوجينيور داسيد سواء نيتريل. المهم فونكسيون وحده. دونك تطبيقا لهداك لي ريغل اللي كنا كنقولوا في لا فيديو اللي فاتت غادي نديروهم هنايا وغادي نتبعوهم وغادي نديروا لا نومنكلاتور ديال كل موليكول هنا اولا كل كومبوزي مونوفونكسيونيل عندي هنايا. نبداو باول واحد. شنو عندنا هنايا؟ شنو عندنا لا ريغل الاولى؟ شنو كتقول لينا؟ لا شين برينسيپال ديال هذيك لا موليكول دوا كونتونير لا فونكسيون برينسيپال، بويسكو حنايا هنا عندنا كومبوزي مونوفونكسيونيل يعني في فونكسيون وحده. دونك اوتوماتيكمون لا شين برينسيپال غادي نلقاو فيها لا فونكسيون ديالنا. هنا اش من فونكسيون عندنا؟ سي او او اش، يعني لاسيد كاربوكسيليك. لاسيد كاربوكسيليك ملي كيكون في اون شين وكيكون بوحدو، يعني راه غادي يكون واحد لا فونكسيون برينسيپال اولا لا فونكسيون بريمير. ملي كيكون لاسيد كاربوكسيليك كي زعما كيرياجي كوم اون فونكسيون برينسيپال، يعني لا نومنكلاتور ديالو غادي تبدا باسيد وغنساليوها باويك. علاش غنبداوها باسيد ونساليوها باويك؟ حيت غادي يكون بريمير يعني غيكون برينسيپال، وحنا عندنا اون شين لينيير. كيف ما كتشوفوا هذه راه شين لينيير، ما عندناش ان سيكل. دونك حنا اشنو هنايا في لا نيميروطاسيون ديال هذيك لا شين، الكربون ديال لا فونكسيون راه حتى هو غادي تعطيه، حتى هو غادي يترقم، حتى هو غادي يكون داخل في الترتيب وغادي تكون عنده اصغر نيميروطاسيون. دونك الا حسبنا من هنا الكربون ديال لا فونكسيون غادي يكون عنده نيميروطاسيون 1، دونك 1 2 3 4. ولكن الا حسبنا من هنا غيكون هذا عنده 1 2 3 et 4، يعني الكربون ديال لا فونكسيون جات فيه سوا غادي يكون فيه نيميروطاسيون 1 سوا تكون فيه 4. حنا اشنو قلنا الكربون ديال لا فونكسيون خاص تكون عنده اصغر نيميروطاسيون. حنا هنايا اصغر نيميروطاسيون عندنا هي 1، دونك لا شين برينسيپال غادي ناخذوها من هنا والتسميه غتكون من هنا. دونك هنا ما عندنا في هاد لا موليكول لا دوبليزون لا تريبليزون، ما عندناش لي سوبستيتيون. دونك غادي نسميوها هذه هي اسهل وحده، هذه سهله. شنو قلنا؟ كنبداو لا نومنكلاتور باسيد، من بعد اشنو كنديرو لاشين. لاشين شحال عندنا فيها من كربون؟ عندنا 4، 1 2 3 4. شنو هو السوفيكس اولا البريفيكس اللي كيرياجي لينا مع 4 كربون؟ هو البوتان. داكشي علاش درنا اسيد بوتان ويك. علاش ويك؟ حيت عندنا لاسيد كاربوكسيليك هنايا كاين في شين لينيير وهو لا فونكسيون برينسيپال، دونك اسيد بوتان ويك. ندوزو لا موليكول الثانيه اللي عندنا هنا. دونك هنا اشنو عندنا سي او اش. شكون هو اولا شكون هي لا فونكسيون اللي عندها ار سي او اش؟ هو الالديد. وعاوتاني حنايا في هاد لا موليكول ما عندناش لي دوبليزون ما عندناش لي تريبليزون، يعني الالديد الكربون ديال الالديد غتكون عنده اصغر نيميروطاسيون وهو لا موليكول اولا لا فونكسيون برينسيپال. ملي كيكون الالديد كوم اون فونكسيون برينسيپال يعني لا نومنكلاتور ديالو كتسالي بال. دونك حنا هنايا اشنو عندنا؟ 1 2 3 4، يعني عندنا 4 كربون. 4 كربون كيمشي معاها بوتان، ها هي بوتان. وقلنا فاش كيكون عندنا الالديد كوم اون فونكسيون برينسيپال لا نومنكلاتور ديالو كتسالي بال، دونك بوتانال. بوتانال. نمشيو لا فونكسيون اللي عندنا هنايا اولا الموليكول اللي عندنا هنايا. شنو فيها؟ شنو هي لا فونكسيون برينسيپال اللي عندنا هنا؟ هي او اش. او اش اشنا هي الالكول. ملي كيكون عندنا الالكول كوم اون فونكسيون برينسيپال لا نومنكلاتور ديالو كتسالي باول. هادشي قلتو لكم في لا فيديو اللي قبل من لا فيديو الاخرى اللي حطيت لكم. دونك حنا هنايا اشنو قلنا عاوتاني من لي ريغل ديال لا نومنكلاتور اولا لا ديتيرميناسيون ديال لا شين برينسيپال فاش كيكونوا عندنا لي فونكسيون؟ خاص لا شين برينسيپال تكون فيها لا فونكسيون برينسيپال
والكربون ديال لا فونكسيون برينسيبال تكون عنده اصغر نيميروطاسيون. الى سمينا من هنا شنو غيكون عندنا 1 2 3 4 5 6، يعني الكربون ديال لا فونكسيون جات فيه لا نيميروطاسيون 5. وإلا حسبناها من هاد الشيء هنا 1 2 3 4 5 6 جات فيه جوج. شكون الصغيره فيهم؟ هي جوج. دونك غادي ناخدو لا ديريكسيون اللي كتعطينا الكربون ديال لا فونكسيون عنده لا نيميروطاسيون 2، هي هادي. دونك شحال عندنا من كربون في لاشين كامله؟ 6. 6 البريفيكس اللي كيمشي معاه هو هيكسان، وما عندنا لا دوبل لا تريبليزون، دونك راه مزيان هادشي اللي غادي فيه مزيان. كنديرو هيكسان تيغي 2. علاش تيغي؟ حيت ما بين الحرف والرقم كنديرو تيغي. دونك تيغي 2. 2 شناهي؟ هي لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون. كنديرو تيغي عاوتاني كنديرو اول شنو كتعني لينا؟ اول كتبين لينا بلي لا فونكسيون برينسيبال اللي عندنا في هاد لا موليكول هادي هي الكول. ها هي او اش هي لا فونكسيون برينسيبال اللي عندنا في هاد لا موليكول هادي. دونك هيكسان 2 اول. نجيو لا موليكول اللي عندنا هنايا. دونك هنا اشنو عندنا؟ دونك هنا اشنو عندنا؟ عندنا اون سول فونكسيون. شنو هي الفونكسيون اللي عندنا هنا؟ هذا ار سي او ار بريم. ار سي او ار بريم. دونك هنا اشنو عندنا؟ شكون هي لا فونكسيون اللي كتمشي لينا مع هاد لا فورمول هادي ار سي او ار بريم؟ لا فونكسيون اللي كتمشي معاها هي ليستير. هادشي راه درتو لكم في هذاك الطابلو اللي كاين في لا فيديو اللي قبل من لا فيديو اللي حطيت لكم مؤخرا. دونك ليستير هو اللي كيعطينا هو هاد لا فونكسيون هادي ار سي او ار بريم. دونك شنو قلنا؟ ملي كيكون عندنا ليستير كي رياجي كوم اون فونكسيون برينسيبال، لا نومونكلاتور كتسالي بوات دو ار بريم. ار بريم عندنا في هاد الحاله هادي هو هذا، شحال فيه من كربون 2. البريفيكس اللي كيمشي مع 2 كربون هو ات، وحيت عندنا كوم سبستيتيون يعني غنحيدو ليه الاو وغنديرو في الاخر ديالو ايتيل. هادشي راه درناه في الفيديو اللي فاتو. دونك هنا اشنو عندنا؟ بروبانوات ديتيل. علاش بروبانوات؟ ها الكربون الاول، ها الكربون الثاني، ها الكربون الثالث. شكون اللي كيمشي مع 3 ديال لي كربون؟ هو البروبان. بروبانوات. علاش اوات؟ حيت عندنا لا فونكسيون برينسيبال هنايا هي الالديد. هذاك الشيء علاش غادي نديرو ليه لا نومونكلاتور غتسالي اوات 2. اوات دو ار بريم اللي هي هذه اللي هنا، هذه هي ار بريم. دونك شنو ملي كيكون عندنا ليستير كتسالي لا نومونكلاتور بوات دو ار بريم. ار بريم حنا عندنا هنا هي ليتيل. شكون هي هذه؟ كنديرو ار اوات دو ار بريم. ار هي البروبان، اوات بروبانوات ديتيل. ليتيل هو ار بريم اللي عندنا هنا. علاش ايتيل؟ فيه 2 كربون وحيت سبستيتيون داكشي درنا ليه ايل هنايا. دونك هنايا نجيو ليكزامبل الخامس اللي عندنا. في هاد ليكزامبل هذا عندنا عاوتاني كومبوزي مونوفونكسيونيل، يعني عندنا فونكسيون وحده اللي كاينه هنا وهي اللي غادي تغياجي كوم اون فونكسيون برينسيبال، حيت كاينه بوحدها ما كاينش معاها شي فونكسيون اخرى اللي غادي تخليها تكون كوم اون فونكسيون سكوندير. دونك هنا اشنا هي لا فونكسيون برينسيبال اللي عندنا هنايا؟ سيتون. علاش سيتون؟ حيت سيتون شنو كيتكون من ار سي او ار بريم. ار هي هذه، سي هو هذا، ها هو لو او، ار بريم. دونك لا نومونكلاتور ديال السيتون اشنو كتعطيه؟ لا نومونكلاتور ديال واحد لا موليكول فيها السيتون، يعني في الاخر ديال التسميه ديال لا موليكول غادي نزيدو اون. صافي غادي في الاخر غتزيد اون.
بحال الالديد. الالديد في لا موليكول اللي كنا شفنا في لي زيكزامبل اللي قبل، في الاخر زدنا اول. بحال الكول حتى هو في الاخر غادي تزيد اول. الالديد زدنا ال، الكول كتزيد اول، السيتون كتزيد اون. هادشي راه شفناه في لي فيديو اللي فاتوا. دونك هنا اشنو عندنا؟ هنا اشنو كدير؟ غادي تقلب على الكربون اللي غادي اللي اولا الاتجاه اللي غادي يعطيك اصغر نيميروطاسيون لهاد لا فونكسيون هادي، لا فونكسيون ديال سيتون. يعني الا بدينا من هنا 1 2 3 4 5، ولكن الا بديتي من هاد لو كوتي هذا غادي تلقى بلي الكربون اللي كيهز لينا اولا كيبورتي لينا لا فونكسيون برينسيپال عنده لا نيميروطاسيون 4. شكون اللي صغر 2 ولا 4؟ هي 2. دونك اوتوماتيكمون غادي ناخدو هاد الاتجاه هذا. دونك بنتان 2 اون، بنتان 2 اون. علاش بنتان؟ حيت عندنا 5 ديال لي كربون في هاد لاشين هادي. ندوزو ليكزامبل اللي عندنا هنايا. اشنو عندنا هنا؟ عندنا لامين، ها هو NH2. باش كنعرفوا لامين كتكون عندنا R NH2. ملي تشوف NH2 يعني راه عندك لامين نيشان. دونك هنا شحال من كربون عندنا؟ عندنا 4 كربون. دونك بيوتان، بويسكو ما كاينه لا دوبليزون لا تريبليزون، دونك نيشان غتكتب بيوتان تيري 2 تيري. شنو هي هاد 2 هادي؟ هاد 2 كتبين لينا لومبلاسمون ديال لا فونكسيون برينسيپال اللي عندنا حنايا هنا هي لامين. دونك 2 امين. علاش كتبنا امين؟ فاش كيكون عندك امين وكتكون هي لا فونكسيون برينسيپال، لا نومونكلاتور ديال لا موليكول اللي كتبورتي لينا هذيك لا فونكسيون برينسيپال كنساليوها بامين. ديما هذه ديما بينتها لكم في لي فيديو اللي فاتت اولا في لا فيديو اللي درت لكم فيها هذاك الطابلو اللي فيه كاع لي فونكسيون، وفاش كيكونوا سكوندير شنو كنسميوهم وفاش كيكونوا برينسيپال شنو كنسميوهم. دونك ندوزو ليكزامبل اللي عندنا هنايا هو هذا. شنو هي لا فونكسيون اللي عندنا حنايا هنايا اللي هي لا فونكسيون برينسيپال؟ هي السيتون. ها هو لو ار ديالنا سي او ار بريم. هذا سيتون بحال هادي، غير هنا لا ديفيرونس اللي عندنا هنا ما كايناش لا دوبليزون وهنا عندنا لا دوبليزون. دونك اشنو غنديرو؟ بنت 4 هي هادي، 4 هي لا بوزيسيون ديال لا دوبليزون ان. علاش حنا هنايا ما زدناش ليها هذاك لو او اللي هنا؟ ما نزيدوش. علاش؟ حيت هاد ان هادي جات لنا في وسط السميه. دونك هاد او هذا ما كيكونش. كون كانت هنا ديك الساعه كنا غادي نديرو هاد لو او هذا. دونك بنت يعني عندنا 5 كربون 4 ان. 4 هو لا بوزيسيون ديال لا دوبليزون، ان هي لا دوبليزون، 2 هي لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون برينسيپال، اون هي لا فونكسيون برينسيپال. ندوزو ليكزامبل اللي عندنا هنايا اللي قبل من الاخر. شنو كيقول لك؟ شنو عندنا هنا؟ عندنا لا فونكسيون برينسيپال بورتي بار ان سيكل. شنو هي لا فونكسيون اللي عندنا حنايا هنايا؟ عندنا l'aldéhyde. ها ال RCOH. دونك RCOH هو l'aldéhyde. دونك ملي كيكون عندنا l'aldéhyde وكتكون هي لا فونكسيون برينسيپال اولا كتكون فونكسيون برينسيپال ولكن بورتي بار ان سيكل، في هاد الساعه هادي لا نومونكلاتور ديال هذيك لا موليكول اللي فيها l'aldéhyde كنساليوها بكاربالديد. كاربالديد. دونك هنا اشنو عندنا؟ عندنا واحد لا دوبليزون، عندنا لا فونكسيون برينسيپال. شنو قلنا؟ لا فونكسيون برينسيپال خاص تكون عندها اصغر نيميروطاسيون، عاد غادا تتبعها لا دوبليزون حتى هي خاص تكون عندها اصغر نيميروطاسيون. الا حسبنا من هنا ها 1 2 3 4 5، لا فونكسيون برينسيپال عندنا في كربون 1 و لا دوبليزون عندنا في الكربون 5. وحنا ماشي هادشي اللي بغينا لا فونكسيون برينسيپال ولا دوبليزون تكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. يعني الا درناها من هذا لو كوتي هذا غتكون عندنا 1 2 3 4 5، وهذاك الشيء اللي بغينا. لا فونكسيون برينسيپال في كربون 1 ولا دوبليزون في الكربون 2.
دونك هنا اشنو عندنا ان سيكل، يعني لا نومونكلاتور غادي تبدا بسيكلو. سيكلو بنت. علاش بنت؟ حيت عندنا 5 كربون، بريفيكس اللي كيمشي لينا مع 5 كربون هو بنت. دونك سيكلو بنت تيري 2 تيري ان. شكون هي؟ ماشي هذا خصو يتحيد من هنا، هاد لو او هذا انا غلطت، هاد لو او هذا ما خاصوش يكون، حيت جات لينا لا نومونكلاتور فوسط في ان، جات فوسط السميه، كون جات في الاخر ديك الساعه كنا غنديرو او. عافاكم، حاولوا انكم تجنبوا هاد الاخطاء هادو، حاولوا انكم تجنبوهم ضروري. دونك سيكلو بنت دو لا بوزيسيون ديال لا دوبل ليزون، و ان هي لا دوبل ليزون. 1 لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون برينسيپال، و كاربالدييد هي لا فونكسيون برينسيپال. وعلاش قلنا ليها كاربالدييد وما قلناش ليها ال؟ حيت ال كنديروها ملي كتكون عندنا شين لينيير، و كاربالدييد كنديروها ملي كتكون عندنا شين سيكليك. ندوزو لا ديرنيير موليكول. اشنو عندنا هنايا عاوتاني عندنا ان سيكل، عندنا لا فونكسيون برينسيپال، ولكن لا ديفيرونس اللي عندنا حنايا هنا هو عندنا ان سبستيتيون. دونك اشنو عندنا هنايا؟ ملي كيكون عندنا لاسيد كاربوكسيليك اللي هو هذا COOH، كنبداو لا نومونكلاتور باسيد وكنساليوها اويك. ولكن امتى كنديرو اويك؟ ملي كيكون عندنا la chaîne principale ou la fonction principale portée par une chaîne linéaire. ملي كتكون la fonction principale portée par une chaîne cyclique، donc كنبداو la nomenclature باسيد وكنساليوها بكاربوكسيليك. دونك حنايا بديناها باسيد، اول خطوه كنديرو عندنا اسيد كاربوكسيليك، غنكتبو اسيد هي الاولى. شنو غنديرو هنايا؟ غنديرو لا بوزيسيون ديال السبستيتيون. شنو قلنا؟ خاص لا شين برينسيپال و سبستيتيون تكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. داكشي علاش خدينا حنايا لا نيميروطاسيون في هاد لو سونس هذا وما خديناهاش في لو سونس انفيرس، حيت لو سونس انفيرس ما غاديش يعطينا اصغر نيميروطاسيون. دونك 1 2 3 4 5 6. دونك اسيد 3 ميثيل 3 ميثيل، اسيد 3 ميثيل سيكلوهكسان. سيكلو حيت عندنا ان سيكل باردون، هكسان حيت عندنا 6 كربون، و ان حيت هذا سي ان الكان ما فيه لا دوبل ليزون لا تريبل ليزون، يعني الكان. دونك اسيد 3 ميثيل سيكلوهكسان 1 لا بوزيسيون ديال لا فونكسيون برينسيپال كاربوكسيليك اللي كتبين لينا بلي راه عندنا لا فونكسيون برينسيپال هي لاسيد كاربوكسيليك. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا من هاد لي زيكزامبل اللي جبت لكم. الا كانت عندكم شي ديفيكولتي ما تنساوش تخليوها ليا في لي كومونتير، ولا نخلي لكم لاباج ديالي في انستغرام، صيفطوا لي ميساج ونشرحها لكم. ما كاينش مشكل، اللي عنده شي مشكل في اي حاجه يقولها لي انا نشرحها ليه. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ولو غير القليل من لي فيديو اللي كنحط لكم. وان شاء الله غادي نجيب لكم من بعد غير دي زيكزامبل على لي موليكول بولي فونكسيونيل، وعلاش نديرو عاوتاني شي اكزرسيس في الدوغري دان ساتوراسيون، ومن بعد ندخلو نيشان في الشابيتر الثاني ديال شيمي اورغانيك.